Dans la deuxième vidéo de la comptabilité générale, on va voir un exercice sur le bilan. Alors, هذا هو الشكل ديال البيلون نذكروا به. قلنا كيكون فيه لاكتيف وكيكون فيه الباسيف. كيكون كابيتو بروبر، كيكون اكتيف immobilisé، اكتيف سيركولون، لي ديت، وكيكون عاوتاني تريزوري اكتيف وكتكون حتى تريزوري باسيف. نمروا الآن l'exercice. Alors, au 1er janvier 2020, l'entreprise BP3 veut remettre les éléments suivants et vous demande d'établir son bilan. Alors, عندنا هنايا هاد les informations. قال لك frais de constitution 5000 درهم, fonds commercial 425,000 درهم, les meubles 600,000 درهم, matériel industriel 400,000 درهم, matériel de transport 150,000 درهم, matériel de bureau 70,000 درهم, mobilier de bureau 30,000 درهم, stock de matière première 250,000 درهم, créance client 50,000 درهم, et la banque 180,000 درهم, la caisse 20,000 درهم. الكابيتال ما عطاش لينا في هذا ليكزيرسيس. غنتعرفوا على كيفاش غادي نحددوا الكابيتال. لومبرانت 300,000 درهم وديت فورنيسور 180,000 درهم. الان اول حاجه كنقوموا بها اننا كنحددوا شنو هما لي غوسورس وشنو هما لي زومبلوا اللي عندنا. ها هما لي زانفورماسيون ديال ليكزيرسيس. الوغ اول حاجه غادي نحددوا شنو هما لي زومبلوا، كنحددوا من بعد شنو هما لي غوسورس. قلنا لي غوسورس هما المصادر، ولي زومبلوا يعني فاش ضيعنا دوك الفلوس ولا على من خسرنا دوك الفلوس. الوغ لي زومبلوا عندنا frais de constitution, عندنا الفوند كوميرسيال, عندنا لي موبل, matériel industriel, matériel de transport et matériel de bureau, mobilier de bureau, stock de matière première, créance client et la banque. اخيرا كاينه لا كيس. هادو هما لي زومبلوا اللي عندنا في هاد ليكزيرسيس. دائما الا بغيتو قال لك حدد لي البيلون ولا رسم لي البيلون، اول حاجه كتحدد من بين هادوك لي زانفورماسيون اللي عطاك لي زومبلوا على لي غوسورس باش يسهل عليك التمرين. لي زومبلوا قلنا هما هادو اللي باللون الاصفر. دروك بقاو لينا لي غوسورس. عندنا الكابيتال واخا ما عطاناش القيمه ديالو، غادي نوريكم كيفاش تحددوها. عندنا لومبرانت اي ديت فورنيسور. هادو هما لي غوسورس اللي عندنا. نمروا الان للتمرين. لي غوسورس قلنا كنحطوهم في الباسيف ولي زومبلوا كنحطوهم في لاكتيف. لي غوسورس كنحطوهم في الباسيف ولي زومبلوا كنحطوهم في لاكتيف. على كوريكسيون يعني هنايا شدينا هادوك لي غوسورس اللي عندنا حطيناهم في الباسيف ودوك لي زومبلوا حطيناهم في لاكتيف. كتلاحظوا بان الكابيتال ما عطاش لينا. انا غنوريكم الطريقه باش تحددوا الكابيتال. هذا هو البيلون ديالنا ولكن ناقصو الكابيتال. كنت قلت لكم ديك الساعه بان التوتال ديال لاكتيف ضروري خصو يساوي التوتال دو باسيف. توتال داكتيف est égal à total de passif. هذه قاعده. نمروا الان العلاقه باش غادي نحددوا الكابيتال. شنو عندنا في هذه الحاله؟ عندنا شنو عطانا المعطيات اللي عندنا التوتال ديال لاكتيف اللي هو 2,180,000. غادي نحطو حتى في التوتال ديال الباسيف 2,180,000 لان راه التوتال ديال لاكتيف كيساوي التوتال ديال الباسيف. عندنا لومبرانت. بالنسبه للباسيف عندنا لومبرانت 300,000 درهم, ديت فورنيسور 180,000 درهم. بالنسبه للكابيتال هو اللي خاصنا. كنديرو التوتال ديال لاكتيف ناقص لومبرانت زائد ديت فورنيسور. ردوا البال راه كاينين الاقواس. التوتال ديال لاكتيف كتفتح واحد القوس اللي كيجمع لينا لومبرانت زائد ديت فورنيسور. شحال عندنا في التوتال ديال لاكتيف؟ عندنا 2,180,000. مزيان كنديرو ناقص كنفتحو القوس كنديرو شحال عندنا في لومبرانت 300,000 درهم زائد شحال عندنا في ديت فورنيسور 180,000 درهم وكنحطوها. كتسدوا القوس كديروا
عمليه ديالكم بكالكولاتريس ولا حسبوها عادي كتعطيك 1,700,000 درهم. اذا الكابيتال في هذه الحاله هو 1,700,000 درهم. كنكتبوها في الخانه ديال الكابيتال اللي عندنا في البيلون. ها هي 1,700,000 درهم. وكيكون عندنا الشكل النهائي ديال البيلون ديالنا هو هذا: actifs immobilisés, actifs circulants, capitaux propres et les dettes. ما تنساوش بالنسبه للاكتيف في الاخير كاين عندنا هنايا لا بنك ولا كيس. هادو راه كينتميو للتريزوري اكتيف. تريزوري اكتيف في الحاله الا كان عندنا لا بنك سولد كريديتور يعني خرجت لينا بالناقص، من بعد غنتعرفوا عليها. كتكون عندنا لا بنك في الباسيف، راه غادي نتعرفوا على بزاف ديال الحالات كيكونوا عندنا في البيلون. هنا في هذا التمرين تعرفنا على كيفاش نحددوا الكابيتال الا جاب الله ما عطاش لينا، وكيفاش نخرجوا ان بيلون. ما تنساوش تشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد بخصوص لي موديول اللي عندكم. وفقكم الله وشكرا على مشاهده الفيديو.